ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء نبداو به الفيديو ديالنا هو الصلاة على المصطفى الحبيب صلى الله عليه وسلم. إذا في الفيديو ديال اليوم غيكون عبارة على هاد البسطيلة بنكهة الحوت اللي كتجي أكثر من رائعة. إذا غندوزو المقادير وطريقة التحضير. إذا كمرحلة أولى غادي ناخدو كيلو ديال الكروفيت اللي غادي نحيدو القشرة ديالو، وغادي نحاولو نديروها في واحد الكيكوط ديالنا وغادي نغليوها وغادي نخليوها على جنب حتى كتبرد لينا. من بعد غادي ناخذ واحد الطنجره اللي غادي نديرو عليها الدجاج ديالنا. المهم الكمية على حسب الافراد، فهنا عندنا 3 د الدجاجات، تقدروا تزيدوا او تنقصوا على حسب الرغبة. اذا عندنا هنايا ملح، وعندنا ملعقة ديال الحار.